هاي احدث واطيب لفه اجربها بهاي السنة. للمنصور اجينا بشارع الرواد يم بولنس 28. عمار شنو بولنس؟ يمكن دنبلص. شنو بولنس؟ ما اعرف. مبدئيا الوكالة لبنانية والقعده بسيطة وحلوه. شيف خالد، نبديها باشهر شيء عندكم. Boneless 28، هيدي اطيب شيء عندنا. واللي يميزهم يستخدمون قطع الدجاج المقرمش ويا اكثر من صلصه وباكثر من طريقه. وهلا بدنا نحط ال chips sticks تبعنا وال ranch sauce. هنا يستخدمون خبز الصاج اللبناني لان سهل الهضم وخفيف. ونحن للبرجر بنستعمل potato bun. وقالوا لي كل الفرايزات اللي راح تجربها يمنا مختلفة. والله بدنا نختم بال cheddar cheese بحفوحة الملايين. نبديها بفرايزاتهم، قالوا لي سيف راح تجرب فرايزات حياتك ما ضايق مثلها. بعدها جربت ال boneless chicken اللي يختصون به. الصاجيه محشوه strips و chips sticks وشغلات ثانية كلش طيبة. وال super zinger كانت لفه مميزة محشيه بجبن الموزاريلا. انا نزلت ال boneless سلطة، شوف لي كمية الصوصات وجواها بعد شيبس. اليوم كنت بالمنصور بتقاطع الرواد يم بونلز 28.